والله لا صح، هذه هي، هذا هو الهدف يعني الثاني الذي سجل في الوقت البدل الضائع امام منتخب ضعيف يا بالماضي، منتخب ضعيف ماشي بهذه الطريقة اللعب. وهذه الشعب قال لك يا ودي هاشردي دخل d'entrée، دخل ادم الوناس، دخل شايبي، دخل عموره d'entrée، ما كالولكش. انت تجي العكس، انت تجي العكس، ما انتقدوكش، ما عايروكش، ما عايرناكش. الناس يبغوا l'équipe nationale، الناس تبغي l'équipe nationale، الناس ما تبغي، مش الناس تبغي. اي الناس كاين اللي راهم يهضروا، مشاو يقولوا اي ما يعبدوكش، واللي تحسب بلي راهم يعبدوا فيك، مشاو يعبدوا فيك. ندخلك مليح في راسك، ماشي بهذا الاداء. هذه بوركينا فاسو لو كان كيعرف كيفاش تخدم نخرجوها بثلاثة première mi-temps، نخرجوها بثلاثة première mi-temps. لكن منك انت ما راكش مدرب. دخلك مليح في راسك، اللي راه فرحان بالتعادل تاع المهم ما خسرناش، تاع المهم ما خسرناش. هذا ماشي اداء، هذا ماشي اداء، هذا ماشي اداء خويا. ماشي هذه نروحو نجيبو coupe d'Afrique، ماشي بهذه نروحو نجيبو coupe d'Afrique باش تدخل لك مليح في راسك. ماشي بهذه اللي نروحو نجيبو coupe d'Afrique. جيب coupe d'Afrique، coupe d'Afrique يدلل. راك حاسبها باللي تنتبع في عين الصفراء coupe d'Afrique. انا نقولها لك، حاسبها فوتو موريتانيا normal، موريتانيا وخاف منها منك نتايا موريتانيا. لا اله الا الله محمد رسول الله. وين تفهم، وين تفهم، وين تفهم باللي الناس اللي راهم يوروا فيك، الناس اللي تهدر، الناس اللي تنتقد فيك، يا انضرت، الناس اللي تنتقد فيك انضرت يا سي محمد. هذه مندخلك مليح في راسك، الناس اللي تنتقد فيك راهم انضروا، هذه باش تدخل لك مليح في راسك. حسبتها حسبتها اي تتبع في عين الصفراء، coupe d'Afrique تتباع في عين الصفراء لهنا، تتباع في ال marché normal ب4 دورو، باش تروح تشريها انت بدراهمك، باش تروح تشريها. ما تقصر علينا الله يرحم الشوابينا، راكم تقصروا علينا، راكم تقصروا علينا. رانا نهضروا معاكم، رانا نهضروا معاكم بولا ماشي تقديس. راني نهضر بولا ماشي تقديس، انايا انا راني نهضر بولا ماشي تقديس. دخلكم مليح في رسالكم، هذه هي. باغاديك ضرينا بزاف بزاف بزاف، على بالك ضرينا بزاف اسي محمد، ضرينا بزاف. اي بارليان مالك انت حاسب انت داير باللي جماعة يبغوا l'équipe nationale، جماعة تكره l'équipe nationale. مع هذا الهيشر، هذا الصابون، هذا الصابون، هذو اللي خرجوا بالرغوه تاع الصابون، هذو كان والو. هذو انت تصنت للناس اللي ما تعرفش بولا، الناس اللي طيحاتك على راسك. غنقولها لك، انت ما بغيت تسمع الناس اللي تعرف بولا، الناس اللي تعرف بولا، الناس اللي تعرف. انت ما بغيت تسمع لهادو الناس اللي تعرف البلوطه، انت خايف مليح في راسك الناس اللي تعرف بلوطه. بغيتي انا الشيطان ولد عمي بزاف. حقرا ماشي مليحة، ماشي مليحة، مزية جات عوجاه، مزية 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 جات عوجاه. الشيطان ما تشكل علينا. هي جات بالمقايسه. هي جات بالمقايسه مزية. مزية مزية mais خرجوا معنا deux fois contre-attaque، خرجوا قاسوها برا. هذه هي. روحوا الماشينه، روحوا الماشينه تاع حساب، روحوا الماشينه تاع حساب، روحوا. فينا ساهله نتوما. رجعوا لينا هنا، قال لك بالحق، قال لك او بينالتي ما كاش، بنت التسلل هذه كاينه، كاينه انا شيطانه. كاينه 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 كاينه. لا تقصروا علينا، بنادم بدا يطيح لكم normal. روحوا بعدونا، روحوا قيلونا. نقول لك فلسفة مكاش كاع، فلسفة كاع مكاش، مكاش فلسفة، مكاش مكاش كاع. وما تسعها كاع عاودي. يعني groupe اللي فيه انغولا وفيه موريتانيا، تفوت بالحسابات تايا، تفوت بالحسابات. عندك زوج نقط، عندك زوج نقط. طلع كاين الاخرى طلع ال moral بها، روح. كاين موريتانيا طلع ال moral بها، نقولها لك، نقولها لك ونعاودها لك. حنا عندنا منتخب في القمه، منتخب في القمه، ما عندناش مدرب. والله ما نسعاوها، تبغوها هكا ديرة نقولوها لكم، نقولها لك والله ما نسعاوها، والله ما نسعاو مدرب باودي، والله ما نسعاوها ودي. كاش كاع شيطانه. نقصرو، قاعدين نقصرو على رواحنا، رانا نقصرو على رواحنا، على ما كاينش كاين شغل. ما زدتو تكذبوا على رواحكم، انا نقول لك ما زدتو تكذبوا على رواحكم. الشعب يعرف، الشعب يعرف. هذو لهم ينتقدوا فيك يعرفوا، هذو لهم ينتقدوا فيك يعرفوا. سي محمد، الناس تعرفها، تعرف بولا، تعرف اللي قالوا لك دخل d'entrée، دخل بوناس الشايبي وعموره، دخل d'entrée بيهم، دخل d'entrée بيهم. انت كان خاصك مفتاح، clé clé clé، لعاب clé. انت ما عندكش لعاب clé. انت يا ابراهيمي خسبتها تاعك، طردته normal، خسبتها تاعك ولد عمي. انا نقولها لك، عندكش بصح ما عندكش هنا، ما كاش. انا نقولها لك والله ما تسعاها ودي. مدرب يلعب بالشواكره، مدرب انا نقولها لك ونعاودها لك، والله لا شواكره ودي، والله لا شواكره عندك، عندي في راسك. تربح غاديك اروقينا، ما تعرفش، اقول ما نعرفش هي، تعرف قلنا ما نعرفش. مالك انت الناس ما تعرفش كاع بولا، كاع الناس ما تعرفش كاع بولا. انت كحسب الناس كاع والو، كاع موتى ما يعرفوا والو. خاف ربي، خاف ربي يا ولد عمي. والله وخاف ربي يا ولد عمي. بزاف نفرحش انا، ما نفرحش انا، ما نفرح لهاش والله، ما نفرح لها كاع، والله ما نفرح لها. واحد قال نشوفوه مصر كي يتخشى، داني في مصر. انا دخلني في مصر؟ واش دخلني في مصر؟ واش دخلني في غانا؟ واش دخلني في الكوت ديفوار؟ واش دخلني؟ واش دخلني؟ نتوما رانا في عام، رانا في عام وحنا نهضروا، رانا كيف كنتو في عام غادي نشوف غادي ناكلوا بهذا كيما هذا الاداء، تاكل بهذا الاداء، تاكل انت وين بغيت تاكل بهذا الاداء؟ باش بغيت تاكل؟ غير قول لي باش بغيت تاكل بهذا الاداء؟ بصح بغيت تاكل بهذا الاداء؟ بصح هذا الاداء هذا بهذا كيما نلعبو كيما هاك تاع كارطيات، لعب تاع كارطيات بهذا. الله يشافيكم، الله يشافيكم ان شاء الله، تبراو بلا عيب. الله يشافيكم ان شاء الله برك، هذه اللي نقولها لخاوتي، ان شاء الله تبراو بلا عيب. شيء انا نقولها لك، باغي يفرض الفكر تاعو اللي مكاش كاع. مدرب باغي يفرض روحو مكاش، باغي يفرض الفكر تاع بلي انا نتوما قلتو فلان وفلان وفلان انا ندخلهم. باغي تفرض روحك ذراع، بصح مكاش. انا نقول لك مكاش، الحاجة اللي راك دير فيها مكاش كاع، والله ما تسعاها كاع، والله ما تسعاها. هذه باش ندخلك مليح في راسك. تنساوش تعطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاعنا، وان شاء الله دائما معكم بجديد. ونمشي abonner معنا، وربي يحفظكم ويحفظنا معكم ان شاء الله.